استنوا احنا لو سمحتوا، تاريخ اليوم 2 اغسطس، 2 August، رايحين على جدة، بننتظر في المطار 9 ساعات. هذا منظرنا، جالسين على الأرض، جالسين على الأرض والكراسي فاضية هنا. الكراسي هنا مرة فاضية في المطار، زي ما انتم شايفين الكراسي مرة فاضية، ممنوع نجلس فيها عشان المطار اللي هو بس بوابة 1، بوابة 2. حتكون في رحلة دولية بعد فترة، واحنا اولاد الكلب قاعدين في الشارع هنا كذا. شوف قاعدين كيف في الارض، في الارض مع بناتنا 8 9 ساعات، والناس هنا واقفين زي ما انتم شايفين، وممنوع نجلس هنا، ممنوع نجلس في الكراسي الفاضية دي عشان تعليمات الإدارة. مزبوط؟ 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 تعليمات الإدارة. تبين رقم سبق؟ تبغى رقم المدير؟ اعطيك سبق. ما يحتاج، ما يحتاج. مطار ينبع، مطار ينبع يا جماعة، احنا في مطار ينبع، في مطار ينبع يا جماعة الخير، احنا في مطار ينبع زي ما انتم شايفين، احنا جالسين، اطفالنا نايمين على الارض عشان انتظرنا 9 ساعات عشان رحلة الطيارة اللي تأخرت. نبى نطلع بس نروح جدة. هذا حالنا، تفرجوا، هذا حالنا.